وابتدي اقيس. المفروض انا هجيب في الافو، هجيب على البازر، طبعا في البازر هيديني ايه صوت كده. فانا هقيس كده، هقيس السويتشز ديت، شايفين بالتالي شغال. اوكي، ده كده شغال. اوكي، طالما انا بختبر كده يبقى شغال، ده مش شغال. اوكي شايفين كده، ده المايكرو سويتش ده عاوز يتغير. طبعا المايكرو سويتش دي بتاعت الباب، المايكرو سويتش دي بتاعت الباب. تمام كده.